Alors, Chokri Belakhder, chargé clientèle, Tunisie Leasing et Factoring. Le cumul d'expérience est essentiel dans l'évolution de la carrière نتاعك. يلزمك تبني على كل اكسبيرينس تعيشها في لي دومين الكل. يعني الحياة تراكمات، ما تجيش شاك فوا تقول تدخل تجربة جديدة تقول فوالا اليوم مش نبدأ ازيرو. لا، الفو توجور تاخذ من القديم، تبني عليه، تزيد عليه، تصلح لي ديفو اللي فيه وتبني بجديد. تراكمات مش يكونوا كان في نفس الحاجة نفس الدومين، ينجموا يكونوا حاجات مختلفين ياسر وتنجم يعني يتكونوا وراء بعضهم ويعطيوا النتيجة. هذا يخلي شاك فوا النتيجة مختلفة على النتيجة اللي قبلها. خاطر كي تبدا مثلا بون اكسبيريونس باغ اكزومبل في تونيزي ليزينغ، بيان كو دخلت بلوز او موان صدفة السيكتور، جيتي يعني انكور étudiant. وبعد بشوية je suis passé par plusieurs services. تعديت يعني دي سيرفيس نجمو نقولوا ما همش قراب لبعضهم ياسر. je suis passé du recouvreur au back office, sur service يعني mise en place des contrats. Je me suis à un certain moment spécialisé un peu dans l'immobilier. ومن بعد جات l'expérience نتاع chargé clientèle، يعني l'expérience commerciale اللي هي تلقى روحك وقت اللي تريتي الكليون تلقى روحك فينالمون الباساج نتاعك الكل لاترافير لي ديفيرون بوست استفدت منه بحاجه. تلقى روحك الاكسبيريونس نتاعك في الريكوفرمون تفيدك، لانك كي تبيع الكريدي عندك اون بارتي دو جيستيون دو ريسك، عندك بارتي دو يعني اوتون كريديت مان لازم يكون عندك تفهم شنو هو الريسك، شنو هو اللي ريسك اللي صعاب مش تصلحهم بعد ما تبيع الكريدي، وشنو اللي ريسك اللي تنجم tu peux تراترابي في بيع الكريدي. تفهم اللي جوانيابيليتي نتاع الكليون والموراليتي نتاعو ساعات سا باس افون حتى السولفابيليتي نتاعو. خاطر لورسكون اي جوانيابل، لورسكون اون اي دو بون موراليتي، لي كليون بو فير فاس ا ديفيكولتي اللي نجموا يكونوا لور دو ليتود ولا لور دو لا دوموند ما همش واضحين. ليكسبيريونس بيان سور تخليك لورسك تو سي شنو مش يصير بعد لاكور دو كريدي نتاعك وبعد الديكلونشمون دو لوبيراسيون دو كريدي باي، تفهم كومون سا فا سباسي البروسيس، تفهم كيفاش مش تحضر لي كونترا، كيفاش مش فورنيسور، كيفاش تو لو سيركوي تبدا فاهمه. الور كي تحكي مع الكليون جينيرالمون تو ميتريز انت البروسيس الكل، اي سا سي تري امبورطون فيزافي دو كليون. يحس فما ثقه، فما نوتوريتي. tu t'engages pas على des promesses اللي تعرفهم irréalisables en termes de délai, en termes de تبدا تعرف الكليون كومون سافا، يعني ليفوليسيون تاع الدوسي الكل تعرفها. اي سا سي تري امبورطون يعني ا ميزيو فيزافي دو كليون اللي يحسك عندك ثقه. بون اون بلوس باغ اكزومبل سور لو تيران كو جو ميتريز لو بلوس هو مثلا ليموبيليي. لي انفستيسمون ايموبيليي ديجا هما ثقال، يعني اوتون كو كريدي ثقيل ليموبيليي. الور جينيرالمون يعني حتى على الشركه il pèse trop. الوغ وعلاقه الانفستيسور جينيرالمون بالكريدي غريبه شويه، يعني لا نحبك لا نصبر عليك، يحب لا بزوان دو كريدي مي يخاف لانه ان موفي كريدي نجم يدخل شركه في حيط. يعني il faut avoir le crédit mais il faut avoir le bon crédit. و tant que l'immobilier c'est un investissement lourd برشا يبقاو هيزيتون. فهمت؟ لو فات كي يكون قدامه انسان كي ميتريز لو برودوي، فاهم الفونسيي، فاهم الجوريديك، فاهم il touche un peu à tout، يعني يخليه يرتاح اكثر. يعني الكليون يولي بلو كوريو، يحب يسال، يعني il ose demander. Et là ça peut déclencher des opportunités de vente بالنسبه لنا احنا، خاطر لي besoins du client ce sont des opportunités de vente بالنسبه لنا احنا qu'il faut يعني بعد savoir en tirer profit.